الكريدي علاش رخيص في دعم السكن؟ علاش الناس كتخلص غير 1400 درهم يعني وكتسكن 28000 ريال، كتسكن 30000 ريال في الشهر وكتسكن، ولا جات تكري غتكري ب 2000 درهم، 2500 درهم. بغيتك تشرح لينا علاش في دعم السكن الكريدي رخيص وعلاش في السكن الاقتصادي الكريدي رخيص. مرحبا. في الفيديو هذا غندويو على دعم السكن وغادي نشرح لكم مزيان بالضبط علاش الكريدي رخيص. اول حاجة يعني في الكريدي ديال دعم السكن والكريدي ديال السكن الاقتصادي كاين واحد الصندوق سميتو فوغاري. الصندوق هو ديال الدولة. دابا مثلا الدولة كتضمن، كتقول لهم الناس اللي ما عندهمش خدمة اللي هي stable، يعني ماشي استاذ، طبيب، ممرض، عنده شي خدمة اللي هي ثابتة، كتقول لهم الدولة انا اللي غنضمن ولا ما خلصش لكم هذاك السيد كريد. هذه هي الحاجة الاولى. الحاجة الثانية اللي كتفرض عليهم الدولة هو واحد السعر ديال الفائدة يكون رخيص هذوك الناس، حيت الدولة باغا تساعد الناس اللي ما عندهم واحد الدخل محدود، وناس اللي ما غيقدروش يخلصوا بزاف، والناس اللي ما عندهمش واحد الخدمة اللي هي ثابتة. هذاك الشيء علاش هذا الكريدي هذا فوغاريم كتلقاه رخيص. وغتقول لي بالنسبة للموظفين شنو عندهم؟ دابا الناس اللي ما خدامينش عندهم فوغاريم، الناس اللي خدامين عندهم فوغالوغ. وشنو هو هذا الكريدي فوغالوغ؟ دابا هذا الكريدي فوغالوغ مديور موظفين كاملين كتعطيهم الدولة امتيازات في الكريدي باش تكونوا عارفين. بحال دابا نجبدوا مثلا العسكري الا كان غيشري مثلا appartement ب 20 مليون، الدولة كتعطيه 5 المليون تسبق عليه وكيكمل البقية واحد الكريدي اللي هو رخيص. العسكري الا كان غيشري appartement ب 25 مليون، الدولة كتعطيه 4 المليون ومن بعد كيكمل هذاك الشيء كامل. الاساتذة كتعطيهم 15 مليون بلا فائدة. مول البوليس عاد زيد عليها كيكونوا مشاريع، يعني هاد الموظفين اللي كديرهم الدولة كيكونوا وداديات ولا كيكونوا شراكات مع des projets اللي كيكون الثمن ديالهم هابط، يعني هادشي كامل كيستافدوا منه الموظفين. و donc هادشي علاش كيجي هذاك الكريدي رخيص. داكشي بغيت تفهموا. داكشي علاش في جديدة حنايا الناس كيقول لك حتى كيفاش 28000 ريال رخيص، واش appartement كبيرة حداك البحر حداك centre-ville projet واعر، كيفاش درتو ليها؟ donc راه هذا هو السر اللي عاودت لكم، هاد جوج الصناديق ديال الدولة. حتى في اسفي نفس القضية، دعم السكن حتى هي كاين جوج بارطمات يعني دوبليكس 30 مليون في 10 مليون ديال الدعم، وكتبقى تخلص حتى هو ديك 28000 ريال، 30000 ريال، يعني 1500 1400 درهم في الشهر. في هذا الفيديو انا ما درتش تشجيع باش ديروا الكريدي ولا شي حاجة، انا شرحت لكم يعني هنا الدور ديالي هنايا وكنشرح لكم هنايا في فيديوهات، حيت الناس مثلا اللي بغاو يستثمروا كنوريكم حتى الاستثمار. الناس اللي بغاو يستثمروا 15 مليون بغاو يمشي ياخذ شي محل في محمديه، راه كنقول ليه راه شحال غيقدر يدخل في الشهر. هاد المعلومات ما كانوش عارفينهم الناس. donc هذا هو الهدف ديالنا. حتى الناس اللي بغاو يستثمروا من مليار حتى ل 100 مليار مرحبا بكم، عندنا البروجيات كاملين اللي بغيتو. نواصر عندنا يعني des appartements 87 مليون haut standing، سواء كنتو باغيين تسكنوا فيهم سواء كنتو باغيين تكريوهم الناس ديال المونديال، يعني مرحبا عندنا كلشي. وكنشكركم على 120 مليون مشاهده، خليتونا نبيعوا les produits ديالنا ونبيعوا البروجيات ديالنا. داكشي علاش غندير لكم مسابقة ونعزلوا منكم شي وحدين غيربحوا معنا 1000 درهم في الاخر ديال الشهر. ما عليكم غير تبارطاجيو هذا الفيديو هذا بغيت تشاركوا في المسابقة، وخليو في commentaire 20 مليون. شكرا على مشاهده الفيديو هذا.